لا يلهيك عن مصحفك جوالك الملعون، على الدردشة وكتاب ربي تهجرونه. ترى الدردشة ما هي بتنفعك يا مجنون، لي صرت وسط القبر والروح مرهونة، ولا تنفعك يا لجودي بأي شكل ولون. عليك بكتاب الله وحذرة تخلونه، ما يجري هموم الصدر والخاطر المحزون، إلا يتربي وأهل الخير يتلونه. علي الحرام من هالشفا بأمر رب الكون، يا كم واحد بكتاب ربي يداوونه، يشافي من الأسحار والمس والمعيون، ويشفع بيوم فيه الأعمال مازونه، في يوم ما ينفع فيه حتى أمك الحنون، وكل بذاك اليوم يقاضي ديونه. به يأتي الجمة قضاها من أم قرون، كل ما تفعل يدينه يجازونه. تذكر ملايكتنا على كتاف يعدون، ما تعمل لو انك نسيت ما هم بينسونه. فهذه نصيحة من محب لكم تكفون، ترى النصح كانوا الناس من قبل يشرونه. كلمات متعب بن عوض بن صنيع.